السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم حمزة تي في سبورت. فبلا ما نطول لكم وندخلوا نيشان في الموضوع واللي غادي نتحدثوا في هذا الفيديو عن سبب تأثر انتقال اللاعب المغربي حكيم زياش من النادي الانجليزي تشيلسي الى النادي الفرنسي باريس سان جيرمان. فقبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بواحد اللايك والاشتراك في القناة. أن اللاعب حكيم زياش كان سينتقل إلى الفريق الفرنسي باريس سان جيرمان، واللي كان غادي يرافق فيه زميله في المنتخب المغربي اللاعب أشرف حكيمي، ولكن كانت تفاجئوا بفشل الصفقة حكيم زياش إلى الفريق الفرنسي باريس سان جيرمان في آخر المطاف. والسبب هو أن النادي الإنجليزي قام بإرسال العقد بالخطأ، وفي المرة الثانية قام بإرسال العقد الحقيقي لكن بدون توقيع، وفي المرة الثالثة قام أيضا بإرسال العقد بدون توقيع. وبكل صراحة هذه التصرفات غير مفهومة بتاتا. وأما في المرة الرابعة قام بإرسال العقد الصحيح وموقع، ولكن بعد انتهاء الوقت المحدد للانتقالات الشتوية، وهذا الشيء اللي جعل اللاعب المغربي حكيم زياش يغضب.